كنشكركم على هذه المبادرة، وكنعتبرها أنها بادرة حسنة، بالخصوص أنه الصوت نتاع المختطفين مع الأسف على مستوى المغرب العربي ولا العالم العربي كله يعني هما بدون صوت، والإذاعة ديالكم ولا هذا الصوت غادي يسمح فعلا اللي ما عندهم صوت أنهم يوصلوا الصوت ديالهم للرأي العام الدولي. إن شاء الله. Alors on commence, Monsieur Rachid Manouzi. Vous êtes vous-même vice-président de la FEMED, vous êtes né en 1951 au Maroc, vous avez été victime de la détention arbitraire puis à l'exil forcé. Vous êtes aussi l'un des frères du célèbre disparu Monsieur Houssine Manouzi. Lui-même était militant de la gauche marocaine durant les années de plomb. Comme l'était votre père d'ailleurs, Monsieur Ali Manouzi Layarhmou, qui nous a quittés en 2014, malheureusement, sans avoir pu connaître la vérité sur le sort de son fils, votre frère, Monsieur Houssine Manouzi. Vous êtes donc issu d'une famille de militants des droits de l'homme, si j'ai bien compris. Est-ce un hasard, Monsieur Rachid Manouzi? Je pourrais vous dire, كيمكن نقول لك على أنه في الحقيقة ماشي سي با ان هازار، لأنه العائلة ديالي هي عائلة اللي لعبات واحد الدور كبير في المعركة ضد الاستعمار في الأول، وفي مرحلة ثانية يعني في المعركة من أجل الديمقراطية. فاللي كنتذكر أنا أنه جدي الله يرحمه نتاع أب الوالدة توفى في المعركة ديال 1934 في أيت عبد الله، في الوقت اللي كان التعبئة على مستوى الأطلس الصغير والكبير لمواجهة الدخول ديال الاستعمار للمنطقة ديالنا، باعتبار أن المنطقة عندنا هي آخر منطقة تقريبا اللي تم الاحتلال ديالها. كذلك جدي من الجانب ديال الوالد كان كذلك من الناس اللي رأس المقاومة انذاك، يعني لو كان داكشي بعدا كان وقت السيبه، وقت اللي كان ديما كان الرفض للنظام المخزني، ومن بعد لما جا الاستعمار طبعا تطورت العمليه المناضله للاستعمار ومواجهته. فمن بعد الاستقلال العائله ديالي اللي كيف قلت جل ديال الاعضاء ديالها كانوا اعضاء في المقاومه وجيش التحرير، منهم عمي ابراهيم مثلا الله يرحمه اللي كان تعدم في 1971 من بعد المحاولة ظلما، من بعد المحاولة ديال الانقلاب الأولى اللي كان من قادة ديال جيش التحرير في الجنوب. كاين كذلك خوه عمي سعيد اللي كان من أوائل ديال الرجال ديال المقاومة في الدار البيضاء. فتقريبا كل عائلة لعبت واحد الدور كبير يعني في الخمسينات في إطار أولا المقاومة، وكذلك في جيش التحرير من أجل تحرير ما تبقى من الأراضي في الجنوب. يعني باختصار الظروف هي اللي خلاتكم تكونوا فات دي ميليتون دو دروا دو لوم دو بير اون فيس. فعلا احنا كيف قلت تربينا في واحد الجو ديال النضال على محل النضال ضد الاستعمار، ومن بعد ما جا الاستقلال لقينا نفوسنا انه ذاك الاستقلال كان غير استقلال شكلي، دونك بدات معركه اخرى من اجل مغرب حر ديمقراطي. فلقينا نفوسنا مع المجموعه ديال المناضلين في الميدان ديال حقوق الانسان، وكنا جانبا دائما بجنب القوى الحيه من اجل انه تحقق مكتسبات في هذا المجال في البلاد. يعني رأي العام il dit que depuis la mort du souverain marocain Hassan II en 99, il est très difficile de dire que rien n'a changé au Maroc sur le terrain des droits de l'homme. En moins de 16 ans, le royaume s'est doté d'institutions et de lois qui ont permis de progresser. Lentement, disent les critiques, mais sûrement, insistent les officiels marocains. Que pense Monsieur Rachid Manouzi de tout ça? اللي كيمكن نقول هو انه هذا التغيير في الحقيقه ما بداش مع الموت ديال الحسن الثاني في 99، بل بدا قبل. يعني كنذكر على انه الملك الحسن الثاني هو اللي خذ القرار ديال يحل السجون ديال قلعه مكونه ديال تزمامرت اللي تم اطلاق فيها سراح اكثر من 300 مختطف. يعني المغرب هو من البلدان تقريبا كنقول الوحيده اللي فيها مختفون اللي رجعوا للحياه، يعني تزمامرت وغيرها الناس اللي دوزوا 18 سنه تقريبا بلا الكل كان كيشهد على انهم راه توفوا. دونك هذا المسلسل بدا من التسعينات، وهذا المسلسل طبعا ماشي غير جا
بحال هكاك، لانه كيف كتعرف انه على مستوى العالم كان فيه تطورات كبيره، كاين تحولات اللي وقعات في الدول الاشتراكيه، كاين كذلك المعركه اللي بدات في امريكا وغيرها من اجل حقوق الانسان. دونك كاين واحد المعركه عالميه اللي حطت قضيه حقوق الانسان. المغرب كان لا بد يسير هاد المساله هذه ويتابعها، والا غادي يعزل نفسه وغادي فعلا يولي الكل مشار له. حاجه اخرى، الحسن الثاني في التسعينات كان تعرف على انه مريض وغادي يموت، دونك كان كيخصو يحضر التربه لولده باش لما غادي محمد السادس غادي يطلع للحكم يلقى بعدا كاين واحد الجو نسبيا صافي مستقر نسبيا. فهذا فعلا انه لما جاء محمد السادس كان تطورات، ما كيمكنش نقولوا انه الوضع في المغرب اليوم صفري احسن من واحد المجموعه ديال الدول كان فيه، ولكن الواحد ما عمره كيقدر يقول انه راه كل المشاكل تحلت. فعلا كان عندنا الحق في كيف واحد المجموعه ديال الدول في لجنه هيئه الانصاف والمصالحه اللي اشتغلت على الحقيقه، اشتغلت على جبر الضرر الى اخره، ولكن ما كملتش عملها مع الاسف. كاين كذلك صفر انه في المغرب اليوم الجمعيات متواجده بالمئات، الجرائد كيمكن تهضر، ولكن كاين ما يسمى بلوتو سونسور، يعني كاين الجرائد هي مسموح لها تقول اللي بغات، ولكن كاين واحد الحدود اللي بدل ما الدوله تفرض عليك رقابه كتفرضها على نفسك وانت اللي كتولي كتقول داك الشيء اللي بغاو. صح. Alors, les Nations Unies et d'autres ONG saluent une évolution. Torture, prisonniers politiques, droit de la presse, liberté d'expression, droits des femmes, travail des enfants. Dans tous ces domaines cités, la législation a progressé en même temps que l'économie et la sociologie du pays. 100% des filles au Maroc vont à l'école, même si beaucoup abandonnent au collège ou au lycée. Quant au droit d'association, plus de 90 000 associations sont dénombrées aujourd'hui, 5 000 de plus chaque année, même si un tiers d'entre elles n'ont aucun moyen. Alors, Monsieur Manouzi, croyez-vous que ces avancées puissent un jour toucher le dossier des disparus et faire ainsi toute la lumière sur tous les disparus au Maroc? بالنسبة لي كنعتبر أنه المعركة هذه ديال حقوق الإنسان وبالضبط ديال المختطفين هي معركة اللي خضتها العائلات من السبعينات. يعني كانت العائلات ديال المختطفين هي النوايو، هي النواة ديال النضال من أجل هذا. ما عمرنا فقدنا الأمل، يعني في السبعينات ما عمرنا كان عندنا أمل أنه واحد النهار دولة غادي تعترف أنها انتهكت حقوق المواطنين وخطفات إلى آخره. دونك كيبقى بالنسبة لنا هاد التطورات كلها اللي كاينة بالنسبة لنا كنعتبروا كاين جو إيجابي بالنسبة لنا باش نزيدوا نناضلوا من أجل أنه نوصلوا للهدف الأسمى، لأنه هدفنا في الأخير شنو هو؟ احنا ما حاقدين ضد حد، ما باغيين نتكرسوا على حد، ما اسمو اللي باغيين هو أنه تكون الحقيقة ونعرفوا العائلات ديالنا اللي تخطفوا، اللي حي يتم إطلاق سراحه، اللي ميت على الأقل يوريونا القبر ديالو. دونك كاين امل كبير، وبالنسبه لنا المعركه ما كتنتهيش، ولو انه الان مثلا في المده الاخيره كنسمعوا على انه المجلس الوطني لحقوق الانسان كيقول انه هذا الملف انتهى وما بقاو عندنا ما نقولوا فيه. احنا بالنسبه لنا بالعكس، هذا الملف يلاه عاود تفتح من جديد والمعركه راها مازال مستمره. Notre ami Dorian de la Fédération euro-méditerranéenne contre les disparitions forcées FEMED, dont vous êtes vice-président, déjà راك راح تهضر لنا شويه على la FEMED, a réalisé un petit entretien avec M. Boubker Largou, président de l'Organisation marocaine des droits de l'homme, OMDH. C'était donc à l'occasion de la 108e session du groupe de travail sur les disparitions forcées des Nations Unies qui s'est déroulée au Maroc au mois de février dernier. Je vous laisse écouter, chers auditeurs de Radio des Sans-Voix. C'est moi la voix. Non, c'est moi la voix. Non, c'est moi la voix. Nous sommes la voix. Nous sommes tous la voix des sans-voix. الاتفاقية الدولية للحماية من الاختفاء القسري، جميع الأشخاص من الاختفاء القسري، منذ هذا التوقيع لم يحدث قط اختفاء قسري، حتى في الحالات الصعبة التي نرى فيها دول ديمقراطية يقومون بالتكتم عن المعتقلين في هذه القضايا، لأن هناك إدارة الآن خاصة في قضايا الإرهاب
تعلن بأنها ألقت القبض على الأشخاص في كذا مدينة ومتى في حينها. هذا الجانب الأول، نسجل مثال. فبطبيعة الحال المغرب صادق على البروتوكول المرتبط بالاتفاقية الدولية لمناهضة التعذيب وجميع أشكال الممارسات الحاطة بالكرامة الإنسانية. فإن هذه الآلية لم نؤسسها بعد، لأن المجلس الوطني هو الذي كان سيكلف بإنشاء وتأسيس هذه الآلية بعد نقاش مع الجمعيات الوطنية. هناك بطبيعة الحال الجمعيات، هناك من يقول بأنه لا يجب أن تكون مع المجلس، وهناك من يرى بأنه لا بد أن تكون مع المجلس. كالتجارب الدولية كلها أغلبها نجدها في هذا المجلس، ولكن الإشكال الحقيقي ليس في تبعيتها لرئاسة الحكومة أو للمجلس، وإنما الأساس هو استقلالية أعضائها، استقلالية تامة عن كل ما يمكن أن يؤثر في عملها، وهو الوقاية من التعذيب. بالنسبة لهذه الآلية، فالمادة الأساسية في هذه يجب أن لا يعتقل من فضح التعذيب. فهذا أساسي أن نقول بأن القانون إلى حد الآن ما كانش قانون. يعني بالنسبة لنا على محل باش نذكر عير بلافيماد. لافيماد هي الفيدرالية الأورو-متوسطية ضد الاختفاء القسري، جمعية اللي كتجمع ما بين 26 جمعية ديال الأهالي ديال المختطفين على مستوى البحر الأبيض المتوسط، من المغرب، الجزائر، ليبيا، سوريا، العراق، البوسنة، اسبانيا إلى آخره. فاحنا خلقنا هذه الفيدرالية باش اولا كتسمح لنا على مستوى الجمعيات ديالنا على مستوى البحر الابيض المتوسط ان نتعرفوا على بعضياتنا ونستافدوا من تجارب بعضنا باش نتقدموا. وبالخصوص انه في بعض البلدان العائلات قطعوا مرحله جد مهمه في النضال ديالهم وفي ابتكار وسائل ديال النضال. دونك غادي يكون مهم انه الجمعيات الاخرى ما تضيعش وقت، وبالخصوص في هذا الظرف بالضبط مي بونسي كيمشيو الاخوان في سوريا وفي العراق وفي ليبيا، اللي كاين مئات ديال الالاف الان تختطف العائلات تالفه ما عارفه ما دير. دونك الهدف ديالنا هو نحاولوا نساعدوا الجمعيات على مستوى البحر المتوسط باش يستافدوا من تجارب بعضها. ثانيا انه نسهلوا لهم ونكونوا وسيله باش يوصلوا للمؤسسات الدوليه باش الصوت ديالهم ما يبقاش غير محدود في البلد. فعلا في المده الاخيره، يعني في الشهر الماضي كنا في المغرب، وكانت عندنا فرصه انه نلتقيو بالجروب مجموعه العمل ضد الاختفاء القسري نتاع الامم المتحده باش نوصلوا لها صوتنا وصوت الجمعيات اللي منتميه للفيدراليه. كان طبعا تاكيد على المغرب باعتبار انه المشكل ما تحلش، انه مازال حالات، وانه بالنسبه لنا على مستوى الفيدراليه تمكننا مع الجمعيات ديال العائلات في المغرب نوجدوا تقريبا 60 ملف في هذه المده الاخيره. فيما يخص المغرب واش مازال فيه ظاهره ديال الاختفاء القسري ولا لا، فعلا يعني المغرب ماشي هو ديال سنوات الحسن الثاني ولا ما سميناها سنوات الجمر. المغرب سي فري في السنوات الاخيره ما كانتش اختطافات بنفس الطريقه اللي كانت قبل، ولكن كنذكر على انه في بدايه سنه 2000 يعني كانت واحد المعركه كبيره ديال القوى الديمقراطيه في المغرب ضد ما يسمى بقوانين الارهاب. مع الاسف المغرب في 2003 وقعت احداث ديال الارهاب اللي كانت فيها اغتيالات، كان فيها سمو، وتمكنت السلطه مع الاسف انه تدوز ذاك القانون اللي كان كل شيء ضده، انه تدوزو وبالمصادقه ديال الجميع. اللي وقع هو انه فعلا بعد ديك الاحداث كانت اختطافات. سمعنا كثير على ما يسمى بالمركز ديال تماره. تماره هو واحد المركز اللي حدا الرباط، اللي كانت الشهود كثيره اللي حكات على انه تخطفات، مشات لتماك،
تعذبات كثير. و سي فري انه من بعد قدموهم للمحاكمه، ماشي الناس اللي غبرت بشكل نهائي، ولكن الناس اللي جوزوا 3 شهور حتى 6 شهور في التعذيب، والعائلات ما كانوش عليهم عارفين ولا شيء. فهذا باش نقول انه الظاهره في واحد الوقت كانت، ولكن في المده الاخيره على محل الاعتقالات ما كتدومش كثير والناس كيتقدموا Alors, malgré toutes les avancées sur la question des droits de l'homme au Maroc, néanmoins, les autorités marocaines ne s'en cachent pas. Il reste des chantiers immenses dans ce domaine justement. Selon vous, qui bloque la vérité sur les disparitions forcées au Maroc aujourd'hui? أنا كيظهر لي أنه المشكل الأساسي في هذا الموضوع هذا هي مسألة المساءلة. يعني الامبونيتي هذا في المغرب اليوم، الناس اللي كانوا ولا على الأقل واحد جزء منهم اللي كانوا مسؤولين على ديك السنوات ديال الجمر واللي كانوا مسؤولين على الاختطافات مازالين الآن على مستوى على مستوى الأجهزة الكبيرة ديال الدولة مازالين كاينين. دونك ما حد هاد الناس كاينين كنقول أنه كيصعب نتقدموا في الملف. كنذكر أنا غير بواحد المسألة، هو أنه احنا بالنسبة لنا كعائلة فيما يخص موضوع الحسين، يعني استعملنا كل الوسائل. يعني من السبعينات التجأنا للرأي العام الوطني، التجأنا للرأي العام في الخارج، التجأنا للسلطات، التجأنا لكل وزارة اللي دازوا فاسمو. لا ما كاينش في هذه المرحله ما كاينش جديد، ولكن غير باش نرجع شويه للمسألة من بعد نرجع لقضيه الحسين، انه بالنسبه لنا حنا دقينا على كل البيبان. ففعلا لما تكون المجلس الاستشاري، لما كانت وزاره حقوق الانسان، لما جات هيئه الانصاف والمصالحه، اعتبرنا على انه كيمكن وصلنا لاخر الدرب، وتعاملنا مع هيئه الانصاف والمصالحه بكل ما كان عندنا من المعطيات عطيناها لهم، واعتبرنا ان المشكل غادي يتحل. وبالخصوص انه احنا كعائله كانت عندنا موفره كل المعطيات على الظروف فاش تخطف الحسين، فين تخطف، انه كان نقابي، انه محكوم بالاعدام غيابي، انه كاين مؤامره اللي تحضرات من طرف النظام المغربي مع لي باربوز ديالو في الخارج باش ياخذوه من تونس، خذوه من تونس دخلوه للمغرب. تبعنا الخطوات كلها ديالو في المغرب، لما قبطوه، لما وصلوه، فين داوه، فين تعذب، فين. المهم هاد الشهاده كلها عندنا حنا. الحسين لما تخطف، لما اخر مره تقبض ما بقات عليه خبر، حتى كانت محاوله ديال الهروب ديالو في 75 اللي في واحد الوقت اللي كنا فقدنا الامل انه يكون مازال حي، ولكن بمحاوله الهروب ديالو والاعتقال ديالو مره اخرى تاكدنا على انه مازال حي، وبقى عندنا دائما امل انه كيمكن يبقى حي. علاش؟ الا تمكن يبقى كبر خلال واحد المده ويبان كيمكن يكون عايش. فعلاش انا كنجي لهذه المساله هذه كنقول انه في القضيه ديالو لما هيئه الانصاف والمصالحه سالت الخدمه ديالها وقالت لنا الحسين ما تمكناش نوصل للحقيقه فين هو. ونعطيكم مثلا شنو تقال لنا في الموضوع، انه الحسين افكتيفمون كان معتقل عند واحد الجهه سريه ديال الامن، جا الدليمي، الجنرال الدليمي خداه وداه لشي بلاصه اخرى، وكنعرفوا على انه الجنرال الدليمي تقتل، هو اللي كان صفر من بعده فقير كان الدليمي، ولكن الدليمي تقتل من طرف الاجهزه ديال النظام في الثمانينات، وطبعا كيلصقوها في الدليمي لانه الدليمي ما بقاش. فوالا ودونك احنا بالنسبه لنا اللي بغيت نوصل له هو انه كيف ما بغى يكون الحال، قلنا الان لما القنوات كلها سالات غنحطوا المساله على العداله في المغرب، بالرغم من انه ما عندناش ثقه في العداله. قلنا كمان نمشيو اوبو، لانه حتى في التوصيات اللي كاينه دوليا انه ما كيمكن تمشي لشي جهه دوليه حتى تكون فضيتي كل القنوات. فحطينا دعوه في المغرب وطلبنا انه نستمعوا لواحد المجموعه ديال الناس اللي احنا كنطلبوا انهم نصنتوا لهم كشهود، هما الجنرال حسني بسليمان، الجنرال العنيقري، الكوميسار يوسف قدور، المهم واحد المجموعه ديال المسؤولين على ديك المرحله اللي الحسين تعتقل فيها. وكنعتبر ان هاد الناس على الاقل اللي لا ما كانوش عندهم علاقه بالموضوع سمعوا ولا شافوا تقارير. دونك هاد الناس طلبنا لهم انهم نتصنتوا لهم. اشنو جاوبنا القاضي؟ انه هاد الناس ما كيمكن يجيبوا اي معطى جديد على داك الشيء اللي كاين. فوالا بور فو دير انه مساله لامبونيتي الا ما تحلش المشكل ديالها كيبقى très difficile d'avancer. Comme c'est le cas dans les pays voisins de toute façon.
Alors, j'ai appris que le conseiller national du droit, aux droits de l'homme, le militant franco-marocain, M. Driss El Yazami, essaye de faire pression pour faire avancer l'indépendance de la magistrature ou les droits des détenus, et cela depuis 2011. Croyez-vous, M. Rachid, que M. El Yazami pourrait réellement faire bouger les choses au royaume? أنا كنعتبر أنه يعني بالخصوص من بعد ما تكونت هيئة الإنصاف والمصالحة ومن بعد ما الملك تقبل التوصيات ديالها وصدق عليها ورسلها مرة أخرى للوزارة الأولى والمجلس الاستشاري يطلب منهم يطبقوا هذوك التوصيات. كنعتبر على أنه هاد المناضلين كلهم لليوم مسؤولين منهم دريس اليزامي وغيره ما عندهمش الشجاعة الكبيرة أنهم يمشيوا بعيد في هذه الصلاحيات اللي عندهم كل الإمكانيات الآن أنهم يتقدموا. كنعتبر أن عندهم دورهم يلعبوا كل واحد في بلاصتو باش نزيدوا لقدام. يعني كاين ضوء خضر اللي معطيهم من الفوق. ما كنشوفش انا علاش الواحد كيف قلت قبيله على مستوى الصحافه كاينه اون اوتو سونسور، كل واحد خايف من الخيال ديالو وما قادش يافونسي. مي يا دي بوسيبيليتي دو فير افونسي لي شوز، وحتى سي لاريف با خصو يفضح ويقول راه جي ان بلوكاج كيلكو بار. Ils ont peut-être des pressions aussi, non? با سيغمون. وكاين قلت لك كاين ضغوطات حتى في الراس. الواحد كنقول لك لوتو سونسور دونك مع راسو كيقول عندك ندير هذيك راه غادي يقول لي voilà. Craignez-vous un quelconque soulèvement dans les années à venir, Monsieur Rachid? On a vu par exemple le mouvement du 20 février qui continue encore sa lutte contre les politiques d'exclusion, qui avait appelé à manifester devant l'ambassade du Maroc à Paris le 20 février dernier sous le slogan la liberté, l'égalité, la dignité et la justice. المغرب كجل البلدان ديال العالم الثالث ولا هاد البلدان اللي كنقول اونتر في طريق النمو كلها كتعيش غليان. يعني المغرب واخا كان كيتقال انه راه مشكل ديال الاميه ما بقاش الى اخره، المغرب كيمكن نقول انه النص ديال ولا اكثر ديال الشعب المغربي ما كيعرف يكتب ولا يقرا. البطاله في المغرب كنهضروا على انه كاين 15-20% سي با فري، لانه كاين اليوم كيمكن نقول 70% ديال الشعب المغربي ما خدامش، عايش واحد معيش 20. ثانيا كاين اللي هاد الخدامي هادو الصغيره في الزنقه، واحد سيرور، واحد كيبيع الخضره، واحد حالين مشاكل. يعني لما كنقولوا واش كيمكن غدا توقع حاجه في المغرب، كيمكن غدا سي فري انه حتى حاجه ما هي مستبعده. لما كنشوفوا على مستوى الصحافه وعلى مستوى الشارع المظاهرات باستمرار، يعني كاين دائما هاد الايامات هذه الاخيره مثلا كاين لي كارير، كاين في الدار البيضاء مثلا دي بيدونفيل اللي جاو خرجوا الناس من الديور ديالهم، وكنشوفوا على انه الناس اللي ساكنين 30 عام هذه مازالين ساكنين في البرار. كيف اليوم في فرنسا كنشوفوا هذه لي رومان وغيرهم بانيين بنفس الطريقه، مازال في المغرب هذا. دونك هاد الناس هادو شنو غادي نتسناو منهم؟ ما عندهم ما وكنشوفوا الان هاد الظاهره ديال اللي كيسموا لي ديسباري دو لا مير. العشرات ديال المواطنين المغاربه الان كيقلبوا عير يجمعوا شويه الفلوس باش يشريوا كيف يخرجوا لبرا. يعني كاين الان العشرات ولا المئات اللي كتموت في البحر. كاين كذلك هادو اللي الان غاديين عند داعش وغاديين لجهات اخرى. علاش غاديين؟ راه ما كاينش قناعات سياسيه كبيره ولا لا، الناس طالع عليها الخز وما عرفات ما دير وكتلتجا اما لداعش اما للبحر باش يديها. دونك تو اي بوسيبل. مسيو رشيد مانوزي، كلمه الامل، le mot الامل، qu'est-ce qui signifie pour Rachid Manouzi؟ الامل بالنسبه لي في الحقيقه هي واحد الحاجه اللي كانت ديما معنا، لولاها كون راه غادي نكونوا في شي سبيطار ديال الحمقين ولا شنو. يعني حنا هذا الملف هذا 40 سنه تقريبا وحنا كنهضلوا فيه، دائما عايشين مع الامل، وكنعتبروا على انه الا ما كانش الامل راه صافي خصنا نحبسوا. احنا عندنا امل، وكنعتبر انه بهذا الامل هذا on a pu obtenir beaucoup de choses. Donc il faut continuer, il faut avoir l'espoir على اساس انه واحد النهار on arrivera quand même au but انه ما يبقاش. وهذا هو اللي كيهمنا، انه الظاهره الاختفاء القسري ما تبقاش. الا عانينا منها وعانوا والدينا كيخص ولادنا واولاد ولادنا ما يبقاوش يعرفوا شي حاجه سميتها ديسباريسيون فورسي.
أشكرك جزيل الشكر. Merci aux auditeurs et qui nous ont suivis tout au long de cette émission. Radio des Sans Voix vous donne rendez-vous très prochainement avec d'autres sujets aussi intéressants les uns les autres. N'oubliez pas, nous sommes tous la voix des sans voix. نتلاقاو إن شاء الله في ساعة الخير. إن شاء الله. شكرا كثير. يلا بروشين إن شاء الله.